اورينتي اوبجي وناخذوا دابا لا سويت ديال هذا الامتحان هذا ديال الاكزامان دو باساج. اش قال لك هنا باغ اكزومبل اون ايمري افوار اون كلاس ليفر كي لو ميم كومبورتمون كو لا كلاس برودوي. هنا بغا يدير لنا ليريطاج برودوي بصفه عامه، وكاين عندنا جوج، واحد اللي سميتو ليفر وواحد سميتو سي دي، مي كي ديسبوز ان اتريبيو اوتور اي ان اتريبيو ايديتور. اذا هو نفس برودوي ولكن زايدين عليه شحال من اتريبيو دابا؟ جوج. كاين لاتريبيو اوتور ولاتريبيو شنو؟ ايديتور. وقال لك شنو ثاني؟ دو ميم ان سي دي سو كارactérise par son auteur, interprète et l'ensemble des titres de ces pistes. اذا غنصايب جوج ديال لي كلاس، غنجي لهنا بوطون دروات، غنجي لهنا اجوتي باش ندير ليريطاج. اذا ندير اجوتي كلاس سميتو ليفر، كلاس ليفر. حنا كنا ديجا صايبنا لي كلاس برودوي وماغازان ديال هاد الامتحان دو باساج. اذا غنمشي عند ليفر وغنجي لهنا، وليفر انه يرث منين؟ يرث من برودوي، وبالتالي عنده نفس المواصفات ديال لو نون ديالو البري داشا. فوالا. اذا دو بوين برودوي، اذا برودوي. وهنا تنذكروا بان برودوي عنده الخواص التاليه. برودوي عنده النون، البري داشا، والبري دو فونت، ونومبر دي زيكزومبلير وديسكريبسيون. ولكن هو في الامتحان هنا قال لك اسيدي الليفر زيد عليه هات شوف مي قال لك لو ميم كومبورتمون كو لا كلاس برودوي مي ديسبوز دان اتريبيو اوتور اي ان اتريبيو ايديتور. اوتور ايديتور. غنجي عند لا كلاس ليفر ونزيدوا جوج ديال الخواص ونستعمل سوبر باش نقدر نطلع الفوق. اذا هنا كما قلنا بريفايت غنديروا string author. فوالا. فيرغول ولا بوين فيرغول. وثاني بريفايت غناخذوا string author اي editor هو الناشر editor. فوالا. بوين فيرغول. وبالتالي غنصايب لي كونستركتور. هاد كونستركتور واحد بار ديفو يرث من الفوقاني باز، وواحد انيسياليزاسيون يرث من الفوقاني تا هو. فوالا. اذا كما قلنا هنا غنجيو لهنا غنصايبو بيبليك، وهنا ليفر بين قوسين دو بوين ناخدو باز بوين فيرغول. نجي لهنا اكولاد مفتوحه اكولاد مسدوده. فوالا. الحمد لله هذا هو الكونستركتور باغ ديفو. تيبقى لنا دابا كونستركتور اخر دينيسياليزاسيون اللي تينيسياليزي كاع لي زانفورماسيون. اذا غاينيسياليزي لنا القدام والفوقانيين. اذا غندير هنا كوبي كول، ها هو كونترول سي، غنجي لهنا ندير هنا كونترول في، بلا ما نبقى نبرز راسي غنمشي عند البرودوي ونجيب هذوك الكونستركتور. شحال عندي؟ 3 وغيتزادوا شحال؟ جوج غيوليو هما 5. كونترول سي. اذا هنا ليفر غنمشيو هنا هما 3 الفوقانيين، ولكن راه غيزيدنا ثاني الخواص اللي هي الاوتور اللي هي string غنسميو اوتور فيرغول، وغنسمي ثاني string editor غنسمي editor. ونجي لهنا اش غنقول ليه؟ غنقول ليه طلع الفوق باش دير لنا النون البري داشا والبري فونت. اذا الباز شنو هو الباز باش يطلع لنا الفوق؟ شحال من بروبريتي هنا؟ ها النون، ها هي الاولانيه كونترول سي غنعطيوها النون باش يطلع فوق. كونترول في ولا فيرغول. غنجي عند بري داشا كونترول سي. حق الكونستركتور فوقاني فيه 3. غنجي هنا بري فونت كونترول سي، نجي هنا فيرغول كونترول في. فوالا. وهذوك اللي باقي ما تانيسياليزاش هما اللي تانيسياليزاو. شنو هما اللي 10 بوين اوتور يساوي ا كما سمينا يساوي ا. فوالا. ونمشي عند 10 بوين ايديتور ايغالا او. فوالا. بوين فيرغول. لاحظتي بالله الله يحفظك اساسي دا اش قال لك هنا؟ قال لك هنا شو الله يرضي عليكم، قال لك هنا شوف، قال لك سور شارجي، قال لك كي سبوز، قال لك دو ميم ان سي دي. اذا بقى لنا ثاني ان سي دي سو كاركتيريز بار اوتور
انتربريت المغني ولا الملحن ولا لونسومبل لي تيتر دي بيست. اذا حتى لا كلاس سي دي غنحاولوا نخدموه. اذا بوطون دروات حتى هو ها هو كلاس سي دي الاريت من برودوي بوطون دروات اجوتي نوفيل اليمون سي دي. اذا سي دي ها هو سي دي مزيان. يا ريت من اشنو منين يا ريت الاريت منين من لا كلاس شنو برودوي لا كلاس برودوي. شحال عندهم خاصيه زايده 3. اذا نمشيو لليفر بار اكزومبل نمشيو لليفر باش ما نضيعوش هادو 3 هنا كونترول سي نمشي لسي دي فوالا كونترول في ونبدل سترينغ قال لك سيدي تا هو عنده اوتور ديالو ها هي بلاتي اوتور برافو انتربريت وحده هي ليست ديال لي بيس. ليست ديال لي بيس يعني ليست ديال لي زونتيي ولا شي حاجه. ليست دي بيس هي ليست دي شونسون. ليست ديال لي بيس يعني هنا رجعوا قال لك سيدي لونسومبل دي تيتر لونسومبل دي عناوين لونسومبل دي تيتر دو سي بيس غتكون عندي ليست ديال لي شان دو كاركتير اللي فيها ليست ديال لي بيس. اذا هنا غنديرو هنا كما قلنا هنا بريفايت وغنديرو واحد ليست كاين هاد المره بدل دي تيتر غتكون دي سترينغ هنا ليست بيست فوالا ليست بيس تيتر ليست بيس تيتر يقال نيو كما قلنا يقال نيو. غناخذ هاد ليست بيس كونترول سي غنجينا كونترول في ناخذ فوالا بوان فيرغول فوالا. هنا un constructeur CD CTRL C on va changer voilà CTRL V on va changer CTRL V. هنا عندنا nom et prix d'achat prix de vente وهنا l'auteur وهنا l'interpréteur I وزيد وعاد ليست ديال لي بيس هنا كما هنا CTRL C في كونستركتور هنا كونترول في. دونك توجور 3 الفوقانيين نون بري داشا كاينين في برودوي واللي بقاو اللي زايدين دابا هو اوتور غياخد دابا انتربريتور غياخد الانتربريتور اي انتربريتور سميناها اي في البارامتر و 10 بوين ليست ديال لي هادي سميناها ليست ديال لي بيس ديال لي تيتر فوالا. اذا سالينا الحمد لله لا كلاس سي دي ولا كلاس ليفر. جو ريبيت شو معايا قال لك سيدي écrivez la classe livre qui hérite de la classe produit. Certaines méthodes doivent être surchargées. دي اخر حاجه certaines méthodes doivent être surchargées يعني واش تستعمل الفيرتوال اي اوفررايد. اذا غنستعملوا اوفررايد في الكلاس في اشنو هما لي كلاس في ديالنا هما السي دي والكلاس برودوي. اذا غنمشي هنا غنمشي للفيرتوال عند برودوي شو معايا برودوي غندير واحد الميثود افيشي اللي بغا نعقب نعاودها ستور شارج ها هي فيرتوال. ولكن مني غتمشي انا غنعقب ندير لها كونترول سي غنمشي عند ليفر شوف معايا غندير لها كونترول في. ولكن هاد المره ماشي فيرتوال اش غتسمى اوفررايد بيبليك اوفررايد افيشي افيشي يعني شوف معايا اون دو افيشي لي 3 بروبريتي ديال الكلاس دو باز. الا بغيت نافيشي لي 3 كلاس دو باز غنمشي ندير باز باش نطلع الفوق باز بوين افيشي القديمه ها هي افيشي باش تافيشا ياك.
وشحال اللي بقاو لي دابا انا افيشي يبقاو لي غير لي بروبريتي بروبر ديال لا كلاس في اللي هما شنو اوتور و ايديتور. اذا غنمشي هنا غندير اوتور اي ايديتور. اذا نمشي رايت لاين هنا اوتور ايديتور 10 auteur 10 auteur هنا 10 شنو 10 éditeur فوالا جوج ديال الميثود صافي. اذا جي نتستي غادي نتستي ليفر شنو معايا برودوي عند كلاس بروغرام. اذا عندي غنصايب شي اوبجي سميتو ليفر صافي. ليفر كيفا اذا غنصايب واحد لوبجي ليفر ها هي كونترول سي غنجي لهنا شوف معايا هنا كونترول في ولكن غيولي عندي هنا شنو ليفر ال شحال عندهم خاصه 5 الخواص ليفر النون ديالو مثلا جافا بري داشا بري هادي ولكن خاصني اوتور باقي نزيد اش خاصني ثاني خاصني اوتور وليديتور اوتور باغ اكزومبل باهي فوالا éditeur par exemple المدارس مثلا دارس باغ اكزومبل. اجي نتاكد بانه واش تقدر تخدم لي هذيك افيشي. غندير دابا هاد المره غندير هنا ال هاد المره غندير ال بوين فوالا ال بوين افيشي ميرسي خوتي الله يحفظك فوالا ال بوين افيشي ال بوين افيشي. اذا نجرب واش غتافيشي ليا كاع لي زانفورماسيون كاملين ديال المدارس. اذا دي زيرور صافي علاش لان سميت انا ال وسميت المره الاخرى ثاني ال فوالا غنسميه غنسميه ليف 1 وهنا ليف 1 صافي. هادشي على السطر ليا. اذا خاص يعطيني لي زانفورماسيون كاملين باش نتاكد بان الخدمه ديال الباز انها تقدت. اذا كما قلنا هنا شوف معايا جافا 12 15 0 با ديسكريبسيون باهي مدارس افيشاو في الصفحه الاولى والثانيه. اذا شكرا على الانتباه ديالكم، موعدنا مع الفيديو الماجي ان شاء الله.